هذا واش سموك يا عمي؟ مازال ما ساموش. 3 ولا 4؟ 3. اعطيني ال numéro امين ان شاء الله يا ربي، ربي يجيب القسم الناس كاملة. ال numéro تاع التليفون؟ هاي اجبدو كنا نصبروا برك ونجي. هذا مازال ما ساموش. هاني جايك يا عم. 04 جاي كنا. ها الرقم تاع مولاه. ها تعيش يا عمي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. هذا شفناه. ماسي باركيسون. السلام عليكم. سلامكم هنا. انا 170. 170. تحب تخلي ال numéro ك ما عيطولك يا عمي؟ Marqué. وهذا 3 ولا 4؟ 4 nouveau. قد الرقم تاعك؟ 06 64 64 77 32. ربي يبارك فيك عمي وربي يجيب السوق ان شاء الله. اسمح لي على بالي اليوم نموت. ما ترى فياض. السلام عليكم. وسموكم هنا؟ 60. هذا فياط يا اخي. ما فيش 3 و 4 كيما السيرتا ولا؟ فيش. تحب تخلي ال numéro ك معايا يطولك عليه؟ قد الرقم تاعك؟ 06 قد 63 17 64 71. ربي يبارك فيك. وكل صوروا كامل. هذا الفياط هذا 60 normalement سوق هراس. السلام عليكم. وساموكم هنا؟ وسامو هذا؟ ما كانش مولاها؟ السلام عليكم. والسيرته هذا 96. السلام عليكم. وساموكم هنا؟ 160. 160. كات هذا؟ شنو؟ قال لي عطاوني 160. تحب تخلي numéro ك معي طول؟ ما كانش؟ تعيش بارك الله فيك. سامو 160. هذا الثاني مولاه ما كانش. السلام عليكم. السلامكم هنا عمي. ما بانش مولاه. السلام عليكم. وسامكم هنا؟ 56. 56. تحب تخلي ال numéro ك معايا طولك عليه؟ نعم. تحب تخلي ال numéro ك معايا طولك؟ والله ما كان. هي تعيش ربي يبارك فيك يا عمي. سمو 56. ماركة جديدة ما نعرفهاش. وسموكم هنا؟ وسموكم 65. واش من ماركة هذه؟ سوناليكا تاع الهند حتى هو. تحب تخلي ال numéro ك معايا طولك؟ كش ما يجيب ربي قسم على برا. كش ما يجيب ربي قسم على برا. ها ونحطوهم ويشوفوهم الناس كش ما يعيطولك. يعيطولك في التليفون. ها ها. 06 96 52 43 45. ربي يبارك فيك وربي يجيب السوقات. عليكم. جديدة. وساموكم منا؟ يقولوا تاع 46. عطاو 46. هذا سمو 46. تروح تشوفوا خالي هذا. السلام عليكم. واش كان الحاج لاباس؟ واش ما ساموك مع عمي؟ 170. 170. تحب تخلي numéro ك معايا طولك عليه؟ ايه معليش. قدا الرقم تاعك عمي؟ 07 07 79 79 01 01 26 26 32. quatre هذا يا اخي. 3 3. قال لكم ماشي 190 ساعة. وساموكم انا. السلام عليكم. وساموكم. مولا من هيك. نشوفوا الصوناليكا يربو 75. السلام عليكم. وساموكم. وساموكم اصاحبي. تباع ربي يبارك مولاه. هذا تباع. وهذه تاع البريس normalement. الشاشات. ايوا. السلام عليكم. نسموكم هنا 95. تحب تخلي ال numéro ك معايا تورك عليه؟ ربي يبارك فيك. هذا trois ولا quatre؟ trois. اي 60 هذا. وسموك فيه؟ 117 117 ونص. تخلي ال numéro؟ عطيني ال numéro. كش معايا تورك عليه؟ هذا ال numéro تاعك. صورنا التاجر. انتم ادانا التجار قدام. الله يبارك. 0664. ال numéro تاعك ده 664 زيد 08 0 0 88 88 53. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصوت. الروموركا. والروموركا وسامك فيها؟ 18. او نفس الرقم. ربي يبارك فيك. كان معانا. صورتوا هذا ولا؟ تومسون هذا. السلام عليكم. السلام هنا 140. خلي ال numéro معايا ربي يبارك فيك. السلام عليكم. السلام هنا. السلام هنا 40. واش من ماركة هذا؟ ماسي فارغيسون. تحب تخلي ال numéro معايا طولك؟ تحب تخلي ال numéro؟ سامو 40 مليون ماسي l'ancienne. 06 71 19 40 29. ربي يبارك فيك، ربي يجيب الصوت. وهذا تاع ليكم بال. ربي يبارك فيك. كملوا شوية هذا برك c'est bon. السلام عليكم. السلام عليكم هنا. وساموكم. وساموكم. لا ما نصبروش. يا معليش تعيش عم. خوتي هذا هو. اوكي تشوفوا هذا. وساموكم هنا. السلام عليكم. وساموكم 82. تحب تخلي ال numéro ك معايا طولك؟ عطيتيني. يا معليش ما شفيتش دورت حتى ربي يبارك فيك وربي يجيب السوق ان شاء الله. بارك الله فيك.